ايوه هيك تمام. لنندهلها لهدى خانم. هدى، يا هدى. ليكني اجيت لطفية، عاوزة شي؟ ايه تقبريني، بدي اياكي تساعديني نرجع هاي الخزانة لورا. ليش شو كنتي عم تساوي؟ كنت عم نظف وراها ضرتي. ايه بس انا ابن عمي نبه علي ما اقدر شي. ايه شو رح تحمليه على ظهرك؟ بعدين مو ضروري تقولي له لعصام. مثل ما بدك. اوعك تصدقي حكي، امسكي على عدي بفرشتك ولا تشتغلي شي. ايه انا وقت كنت حبلة بسعاد كنت اغسل واشطف وامسح واحمل طشت الغسيل واطلع انشر على الاسطوح وما صار لي شي. بقى تعي معي ولا تخافي. لك خلصيني تعي. فشي لقلك، فشي كمان كمان. ايوه لا لا لهون لهون، فشي كمان. بلا قوي ايدك.